السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة إحسان التعليم جوهر الحياة. دائما في درس لا كونطابيلتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون. اليوم غنشوفو لو كونت دانفونتير بيرمانونت. لو كونت دانفونتير بيرمانونت لابريفياسيون ديالو هو لو سي اي بي. شنو هو هاد لو كونت دانفونتير بيرمانونت؟ شنو هو لوبجيكتيف ديالو؟ علاش كنديرو حنا؟ علاش كنديرو ليه هاد؟ شنو الغرض من هاد لو كونت دانفونتير بيرمانونت؟ La pratique de l'inventaire permanente permet à tout moment de connaître l'existant théorique en stock et le comparer avec le stock réel. تطبيق لهاد الانفونتير بيرمانونت، هاد الانفونتير اولا كيدار بصفه مستمره اللي كيسمح لينا à tout moment de connaître l'existant théorique en stock et le comparer avec le stock réel. L'objectif ديال هاد لو كونت دانفونتير بيرمانونت هو اننا نديرو واحد المقارنه ما بين اللي عندنا تيوريك et le stock réel. بمعنى الهدف هو اننا نعرفو شحال عندنا حنا من كونتيتي ديال لو ستوك تيوريك، هذاك لي كالكول اللي حسبنا حنايا شحال عندنا فيهم ستوك تيوريك يعني سور بابيي، ونقارنوه مع لو ستوك réel et le comparer avec le stock réel. Donc l'objectif ديال هاد لو كونت d'inventaire permanent c'est de savoir ou de comparer le stock théorique avec le stock réel. D'accord. الهدف هو اننا نقارنو لو ستوك تيوريك مع لو ستوك ريال. لو ستوك تيوريك هو داكشي اللي حنا حسبنا سور بابيي، لو ستوك ريال هو داكشي اللي حنا كنشوفوه اولا كنلمسوه بيدينا، يعني هذيك المارشانديز او الماتير بروميير اللي انت عندك بصح في الستوك. trois situations peuvent se présenter. ثلاثه الحالات اللي نقدروا نلقاوهم. اولا ستوك فينال ريال inférieur au stock final théorique. ستوك فينال ريال هذاك الشيء اللي عندنا حنا في ستوك ريالمون قل من داكشي اللي حنا حاسبين. بحال مثلا عندنا ستوك فينال ريال 3000 وعندنا ستوك فينال تيوريك 2000 ou bien pardon ستوك فينال ريال 3000 وستوك فينال تيوريك 4000. دونك لو ستوك فينال ريال اللي 3000 وستوك فينال تيوريك 4000، يعني هذاك الشيء اللي حنا حاسبين كبر من داكشي اللي حنا عندنا ريالمون. في هذه الحاله كنقدروا نقولوا باننا خاسرين. donc il s'agit d'un mali d'inventaire traité comme une sortie fictive. ملي كتكون عندنا هذه الحاله ديال ستوك فينال ريال inférieur au stock final théorique كنقولوا بان عندنا مالي d'inventaire. بحال كنقولوا باننا درنا واحد لا سورتي فيكتيف لي ان سورتي ني با ريال، يعني بحال انك انت مثلا اولا انت بعتي داك ستوك واخا انت ما بعتيش اصلا، يعني هذاك ستوك خرج عندك من الشركه. دونك ملي كيكون عندنا ستوك فينال ريال inférieur au stock final théorique il s'agit d'un mali d'inventaire traité comme une sortie fictive. وهاد المالي تدار في الكريدي دو سي اي بي. انا نوريكم من بعد كيفاش كنرسموا هاد السي اي بي. دونك اول حاله عندنا هي ستوك فينال ريال inférieur au stock final théorique. ثاني حاله ستوك فينال ريال كبر من ستوك فينال تيوريك. مثلا عندنا ستوك فينال ريال 4000 درهم اولا 4000 كونتيتي، وستوك فينال تيوريك عندنا 3000 كونتيتي. هذاك الشيء اللي حنا عندنا ريالمون 4000 كونتيتي وحنا حاسبين سور بابي 3000 كونتيتي، اذا حنا رابحين. il s'agit d'un boni d'inventaire. ان بوني هي ان كنقولوا بان حنا رابحين، يعني عندنا واحد سور بلوس في الستوك. il s'agit d'un boni d'inventaire traité comme une entrée fictive. une entrée fictive هي une entrée n'est pas réelle. بحال مثلا انت شريتي واحد ستوك وجبتيه للشركه واخا انك انت ما شريتيهش. اذا هنا في الحاله الثانيه ستوك فينال ريال كبر من ستوك فينال تيوريك، هذاك الشيء اللي عندك في ستوك ريالمون كبر من داكشي اللي انت حاسب سور بابي. il s'agit d'un boni d'inventaire traité comme une entrée fictive. هنا كنقول بان الشركه راه رابحه داك
داك ستوك اللي زايد اللي غيالمون زايد. حتى هاد دوزيام سيتوياسيون كدار اولا اللي فيها بوني، البوني كدار في الكريدي دو سي اي بي. يا معظم الاساتذه كيفضلوا ان هاد المالي والبوني يداروا في الكريدي دو سي اي بي، ولكن البعض كيقولوا بان هاد مالي دار في الكريدي دو سي اي بي والبوني دار في الديبي دو سي اي بي. انا من بعد غنوريكم الطابلو، ولكن من احسن ديروهم بجوج بهم في الكريدي دو سي اي بي. المهم حنا اللي غنفهموه في هاد المرحله هذه هما لي سيتوياسيون اللي نقدروا نلقاو في ستوك اولا في هاد السي اي بي. اول سيتوياسيون هي ستوك فينال غيال قل من ستوك فينال تيوريك. داكشي اللي عندك في ستوك ريالمون قل من داكشي اللي انت حاسب. دونك عندك واحد مالي دانفونتير اللي كتريتا كوم اون سورتي فيكتيف، كدير بحال انت مثلا بعتي واحد لو ستوك. والدوزيام سيتوياسيون ستوك فينال غيال كبر من ستوك فينال تيوريك. داكشي اللي انت عندك في ستوك غيال كبر من داكشي اللي انت حاسب سور بابي، يعني كيكون عندك انت واحد الربح. il s'agit d'un boni d'inventaire traité comme une entrée fictive. بحال مثلا انت شريتي واحد ستوك وجبتيه للشركه واخا انت ما شريتيهش، ولكن انت كتعالجو كوم ان بوني. وهاد لي دو مالي والبونيس يداروا في الكريدي دو سي اي بي. و troisième سيتوياسيون هي ستوك فينال غيال كيساوي لنا ستوك فينال تيوريك. في هاد الحاله ملي كيكون عندنا لا مالي لا بوني تيكون عادي، داكشي اللي انت عندك في ستوك هو داكشي اللي انت حاسب في الورق، ما تيكونش عندك شي مشكل. هنا عندنا واحد نوطي بيان هي لا ميثود دو كالكول دو ستوك فينال تيوريك. دونك السؤال المطروح هنا هو كيفاش كنحسبوا لو ستوك فينال غيال وكيفاش كنحسبوا لو ستوك فينال تيوريك. بالنسبه لو ستوك فينال غيال تيكون عندنا في لي دوني لا كونتيتي دو ستوك فينال غيال تعطيك لا كونتيتي ديالها شحال، ولكن المطلوب منا حنا هو نحسبوا لو ستوك فينال تيوريك. دونك ستوك فينال تيوريك كيساوي لنا هو لو ستوك انيسيال بلس لي زونطري موان لي سورتي. ستوك فينال تيوريك كيساوي لنا لو ستوك انيسيال بلس لي زونطري موان لي سورتي. ردوا البال لواحد الحاجه، الا كنتي كتحسب لو سي اي بي ديال لو كونط او لو كونط دانفونتير بيرمانون ديال لو كو داشا. علاش؟ حيت الشيماتيك ديال الكونطابيلتي اناليتيك اول حاجه كتحسب طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت، وراه لو كو داشا، وراه لو سي اي بي دو كو داشا، وراه لو كو دو برودكسيون، وراه لو سي اي بي دو كو دو برودكسيون، وراه لو كو دو روفيان، عاد كنحسب لو ريزولطا اناليتيك. دونك لو سي اي بي كيتحسب جوج ديال المرات، كيتحسب من بعد ما كنحسبوا لو كو داشا وكيتحسب من بعد ما كنحسبوا لو كو دو برودكسيون. بالنسبه لو ستوك فينال تيوريك الا كنتي كتحسب لو سي اي بي ديال لو كو داشا في ستوك انيسيال كتاخذ لا كونتيتي ديال ديك لا ماتيير بروميير بلس لي زونطري كتاخذ لا كونتيتي ديال داك لو كو داشا اللي حسبتي. الكو داشا اللي حسبتي كتاخذ منه لا كونتيتي، تكون عندك طابلو فيه الكونتيتي البرينتر والمونطون كتاخذ لا كونتيتي ديال لو كو داشا موان لي سورتي هي لا كونسوماسيون لا كونتيتي كونسومي هي الكونسوماسيون ديال ديك لا ماتيير بروميير pour produire le produit. شحال استهلكتي من ديك لا ماتيير بروميير اون كونتيتي باش تحسب داك لو برودوي. هادي في حاله الا كنتي كتحسب لو سي بي ديال لو كو داشا. في حاله الا كنتي كتحسب لو سي بي ديال لو كو دو برودكسيون بالنسبه لو ستوك انيسيال. ستوك انيسيال كتاخد لو ستوك انيسيال ديال داك لو برودوي شحال كان عندك في اول العام بلس لي زونطري كتاخد لا كونتيتي ديال داك لو كو دو برودكسيون، يعني ملي كتحسب طابلو دو كو دو برودكسيون كتاخد منو لا كونتيتي دو كو دو برودكسيون. و لي سورتي تيكونوا هما لي فونت لا كونتيتي فوندو ديال داك لو برودوي، شحال من كونتيتي بعتي ديال داك لو برودوي. من بعد ملي غنديروا لي زيكزارسيس غادي نتفاهموا مزيان. دونك الاهم هو تعقلوا على لا ميثود ستوك فينال تيوريك كيساوي لنا لو ستوك انيسيال بلس لي زونطري موان لي سورتي. هنا غنشوفوا كيفاش كنرسموا الطابلو ديال لو كونط دانفونتير بيرمانون. بالنسبه للطابلو دو كونط دانفونتير بيرمانون تيكون على هذا الشكل.
اهم حاجه تعقلوا عليها هو شنو هما لي زيليمون، شنو كي كومبوزي. يعني كي يكون عندنا اليمون كونتيتير بري اونيتير مونطون، اليمون كونتيتير بري اونيتير مونطون، ستوك انيسيال اونتري توتال، سورتي ستوك فينال ريال توتال. هنا بالنسبه لمالي فوقاش كنديرو مالي كما قلنا، الا كان عندنا ستوك فينال ريال انفيريور او ستوك فينال تيوريك، ستوك فينال ريال انفيريور او ستوك فينال تيوريك كنديرو مالي. كما قلت لكم كدار في الكريدي دو سي اي بي. بالنسبه لهاد لو كونط دانفونتار كنعتبروا هذه لا بارتي دو ديبي او هذه لا بارتي دو كريدي. داكشي علاش قلت لكم انكم ديروهم في الكريدي دو سي اي بي. الكريدي دو سي اي بي هي فهاد البارتي هذه كنديروا لنا مالي. هذه بالنسبه لا بروميير سيتوياسيون. بالنسبه لدوزيام سيتوياسيون كتكون عندنا على هذا الشكل، ستوك انيسيال اونطري توتال، سورتي ستوك فينال ريال توتال. اللي كيختلف هو اننا هنا كنديرو بوني. علاش؟ حيت يكون عندنا لو ستوك فينال ريال كبر من لو ستوك فينال تيوريك، تنديرو هنا بوني حتى هي كدار في الكريدي دو سي اي بي، لو كريدي دو سي اي بي. و تروازيام سيتوياسيون هي الا ما كان عندنا لا بوني لا مالي، كتكون عندك لا سيتوياسيون عاديه كدار طابلو عادي، ستوك انيسيال اونطري توتال، سورتي ستوك فينال ريال اي توتال. هنا كيكون عندنا لو ستوك فينال ريال كيساوي لينا لو ستوك فينال تيوريك. دونك هكا كنكونوا رسمنا كنرسموا الطابلو ديال لي 3 سيتوياسيون. هي كتكون عندك اما هاد لا سيتوياسيون الاولى ديال مالي او لا بوني، او لا سيتوياسيون عاديه اللي ما كاينه لا مالي لا بوني. غناخذوا واحد ليكزامبل باش نفهموا مزيان. هاد ليكزامبل غيكون عندنا سي اي بي ديال لو كو داشا، يعني غناخذوا ديال لا ماتيير بروميير. ان شاء الله من بعد ما ندير لكم لو كود برودكسيون غادي ندير لكم سي اي بي دو كود برودكسيون. بما اننا في الحلقه اللي فاتت درنا لو كو داشا، غندير لكم دابا لو سي اي بي دو كو داشا. اذا نقراو ليكزامبل. عندنا لو ستوك او بروميير دو موا 6، عندنا لو ستوك انيسيال ديال ماتيير بروميير ام 8000 كيلوغرام 3.40 درهم للكيلوغرام. ستوك انيسيال 8000 كونتيتي، كل كونتيتي الثمن ديالها 3.40 درهم الكيلوغرام. لا كونتيتي 8000 كونتيتي ب 3.40 درهم الكونتيتي. الكونسوماسيون دو ماتيير بروميير ام، شحال استهلكنا من هاد لا ماتيير ام باش نتجنا هاد لو برودوي تي؟ استهلكنا 22000 كيلوغرام هي الكونسوماسيون. بالنسبه للستوك ريال او 31 6، هذا لو ستوك فينال ريال كيتعطاكم ان دوني. انا الماتيير بروميير ام 9000 كيلوغرام، يعني الكونتيتي ديال لو ستوك فينال ريال هو 9000 كيلوغرام. وعندنا الطابلو دو كو داشا. الطابلو دو كو داشا هو هذا، كنا حسبناه في الحلقه اللي فاتت. هنا كناخذوا غير هاد لا لين ديال لو كو داشا هي اللي كنستعملوها. بالنسبه للناس اللي مازال ما شافوا هاد الحلقه ديال لو كو داشا، كنصحكم انكم ترجعوا تشوفوها باش غتستافدوا مزيان. دونك المطلوب منا حنا هنايا travailler à faire calculer le CIP de matière première M انطلاقا من هاد المعطيات. عندنا ستوك انيسيال، عندنا الكونسوماسيون، عندنا ستوك فينال ريال، وعندنا لو كو داشا. هذه الكونتيتي بري اونيتير والمونطون، كونتيتي بري اونيتير والمونطون. دونك غادي نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا هاد لو كونط دانفونتار بيرمانونت. بالنسبه لو كونط دانفونتار بيرمانونت كما قلت لكم لي زيليمون كتحطوا كيف ما هاد الشكل: اليمون كونتيتي بري اونيتير مونطون، اليمون كونتيتي بري اونيتير مونطون. تيكون عندنا ستوك انيسيال اونطري توتال، سورتي ستوك فينال ريال اي توتال. اول حاجه غنديرو هي غنحسبوا لو ستوك انيسيال. بالنسبه للستوك انيسيال شحال عندنا في ليكزارسيس؟ عندنا ستوك انيسيال ديال ماتيير بروميير 8000 كيلوغرام 3.40 درهم للكيلوغرام. 8000 كيلوغرام 3.40 درهم للكيلوغرام. اذا في الكونتيتي نحطو 8000 كيلوغرام، بري اونيتير 3.40، والمونطون هو 27200.
8000 مضروبة في 3.40 هي 27200. هنا كنحطو لو ستوك انيسيال ديال لا ماتيير بروميير، ستوك انيسيال ديال لا ماتيير بروميير. بالنسبه لي زونطري، لي زونطري تيكون عندنا هو لو كو داشا دو ماتيير بروميير ام، هو الطابلو اللي حسبناه في الحلقه اللي فاتت. كناخذوا لا لين ديالو كامله بالكونتيتي بر اونيتير اي مونطون، كنحطوها على هذا الشكل. كتكون عندنا 24000 في لا كونتيتي 4.2 في البر اونيتير و المونطون 100800. لي زونطري كناخذوا لو كو داشا دو ماتيير بروميير اللي حنا حسبناه في الطابلو، داكوغ، في الطابلو دو كو داشا. دونك هنا غنديرو التوتال ديال لي مونطون 27200 زائد 100800 هي 128000، و 8000 زائد 24000 هي 32000. لكن السؤال هو كيفاش غنحسبوا هاد لو بري اونيتير. لو بري اونيتير ما يمكنش لينا نجمعوا هاد التوتال ديال 3.40 زائد 4.2 نحطوه هنايا، لا، ولكن غادي نشوفوا لا ميثود ديفالواسيون دي سورتي دو ستوك. شنو هي لا ميثود اللي كنخدموا بها في هاد ليكزارسيس؟ غادي نخدموا بالكميب اون فان دو بيريود. بالنسبه للكميب اون فان دو بيريود، الميثود ديالو عندنا هي المونطون ستوك انيسيال، المونطون ديال الستوك انيسيال بلس لي زونطري، المونطون ديال الستوك انيسيال بلس المونطون دي زونطري sur la quantité ديال stock initial plus les entrées. Le montant stock initial plus le montant des entrées sur la quantité de stock initial plus la quantité des entrées. هي 27200 زائد 10800 مقسومة على 8000 زائد 24000 غتعطينا 4. هاد لو بري اونيتير ديال 4 هو به باش غنيفاليو لي سورتي و غنيفاليو لو ستوك فينال غيال. دونك هنا هاد 4 غتمشي في البري اونيتير كاملين. هنا غادي نحسبوا السورتي. لي سورتي هي لا كونسوماسيون دو ماتيير بروميير. الكونسوماسيون ديال الماتيير بروميير شحال استهلكنا من ديك لا ماتيير بروميير pour fabriquer le produit T. عندنا 22000 كيلوغرام، 22000 كيلوغرام. دونك نحطوها في لا كونتيتي. 22000 فوا 4 هي 88000. وبالنسبه للستوك فينال غيال، ستوك فينال غيال عندنا دوني في ليكزامبل هو 9000 كونتيتي. 9000 فوا 4 هي 36000. دونك هنا غادي نحسبوا التوتال ديال لي كونتيتي. 22000 بلس 9000 غتعطينا هي 31000، و 88000 بلس 36000 غتعطينا هي 124000. كما كتشوفوا هنا من بعد ما حسبنا هاد لي توتال، هنا عندنا 32000 وهنا عندنا 31000. دونك ما كاينش ليكيليبر، ودائما في السي اي بي خاص يكون عندك ليكيليبر. دونك هنا فاش غنطرحوا السؤال كيفاش غنقادوا هاد ليكيليبر، هي فين غنحسبوا لو ستوك فينال غيال و لو ستوك فينال تيوريك. بالنسبه لو ستوك فينال غيال عندنا هو 9000 كيلوغرام. ها هو لو ستوك فينال غيال 9000 كيلوغرام. بالنسبه لو ستوك فينال تيوريك كيساوي لنا هو لو ستوك انيسيال بلس لي زونطري موان لي سورتي. لو ستوك انيسيال هو لا كونتيتي ديال لو ستوك انيسيال ديال لا ماتيير بروميير هو 8000 زائد لي زونطري هو لا كونتيتي ديال لو كو داشا اللي حسبنا الكونتيتي 24000 موان لي سورتي هي الكونسوماسيون ديال الماتيير بروميير هي 22000. هنا في ستوك فينال تيوريك كنركز على لي كونتيتي. الكونتيتي ديال ستوك انيسيال ديال الماتيير بروميير، الكونتيتي ديال لي زونطري هي كونتيتي ديال لو كو داشا 24000 موان الكونتيتي ديال السورتي هي الكونسوماسيون دو ماتيير بروميير هي 22000. 8000 بلس 24000 موان 22000 ايكال 10000 درهم. دونك عندنا ستوك فينال غيال 9000 درهم او عفوا 9000 كيلوغرام، و ستوك فينال تيوريك حتى هو 10000. دونك ستوك فينال غيال انفيريور او ستوك فينال تيوريك. ستوك فينال غيال 9000
وستوك فينال تيوريك 10,000. دونك حنا هداكشي اللي حنا عندنا في ستوك ريال inférieur à ce qu'on a calculé sur papier. دونك داكشي اللي حنا عندنا في ستوك في الشركه قل من داكشي اللي حنا حاسبين. بحال نقولوا باننا حنا خاسرين 9000 ناقص 10000 خاسرين ب1000 كونتيتي ديال لو ستوك. هذيك 1000 كونتيتي غادي تعتبر اون مالي علاش؟ حيت ستوك فينال ريال انفيريور او ستوك فينال تيوريك. دونك هنا غنديرو مالي. وكيف ما كتشوفوا هنا عندنا 32000 وهنا عندنا 31000. دونك لا ديفيرونس هي 1000. اذا باش تولي عندنا هنا 32000 خصنا نزيدو 1000، خصنا نزيدو هذيك ال1000. دونك 1000 فوا 4 هي 4000. 31000 plus 1000 égale à 32000. 124000 plus 4000 égale à 128000. دونك هنا كنحصلوا على نفس ليكيليبر ما بين هاد التوتال وهاد التوتال. هكا كنكونوا تاكدنا من ان طابلو ديال لو سي اي بي صحيح. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. بالنسبه لهاد لو ستوك فينال غيال 9000 كيلوغرام وستوك فينال تيوريك 10000 هنا خصني ندير كيلوغرام عفوا. ان ستوك فينال غيال 9000 كيلوغرام وستوك فينال تيوريك 10000 كيلوغرام. ستوك فينال اللي عندنا في الشركه قل من داك ستوك فينال اللي حنا حاسبين. دونك عندنا واحد لا ديفيرونس ديال 1000 كونتيتي خصنا نعرفوها فين مشات. هذيك باش نعرفوها فين مشات كنعتبروها اون مالي. كما قلنا كنعتبروها بحال انها تباعت ان سورتي فيكتيف. كنديروا بحال اننا بعناها. هنا كنعرفوا واش مالي ولا بوني. ملي كيكون عندك ستوك فينال غيال انفيريور ستوك فينال تيوريك كتعتبر مالي. وهنا عندنا 32000 وهنا عندنا 31000. لا ديفيرونس ديال 1000 خاصنا نزيدو هنا 1000 باش يعطينا هنا 32000 وهنا 32000. داكور 32000 فوا 4 ايغال 128000. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان هذا لو سي اي بي. الا كان عندكم شي تساؤل ما تردوش انكم تحطوه ليا في لي كومونتير. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. شكرا لكم والى اللقاء.